افتتح الدكتور محمد مختار جمعة وزير الأوقاف واللواء خالد شعيب محافظ مطروح يرافقهما الشيخ نصر الدين مفرح وزير الأوقاف بدولة السودان. افتتحوا مسجد أولاد دغيم بسيدي عبد الرحمن بمحافظة مطروح، وذلك ضمن افتتاح 60 مسجدا جديدا في 16 محافظة. هذا ويقوم الآن الوفد السوداني بزيارة لمدينة العالمين الجديدة للتعرف على جهود الدولة المصرية في البناء والتعمير داخل المدن الجديدة. منطلق خطة وزارة الأوقاف لعمارة بيوت الله مبنى ومعنى، وزير الأوقاف ومحافظ مطروح يرافقهما وزير الأوقاف السوداني في افتتاح مسجد أولاد دغيم بسيدي عبد الرحمن، ليصبح إجمالي ما افتتحته الأوقاف على مدار 4 أشهر 660 مسجدا حتى الآن. في إطار البناء يأتي ضوء العبادة، ويأتي هذا المسجد اليوم في إطار افتتاح 60 مسجدا ليتمم بالفعل افتتاح 660 مسجدا في أقل من 4 أشهر، الحقيقة بما يزيد على معدل 5 مساجد يوميا، معدل 5.5 مساجد يوميا. ده رسالة أن مصر بلد الإيمان وستظل، ولا يمكن لأبواق الجماعات الضالة أن تزايد على إيمان هذا البلد ولا على اهتمامه بقضايا لا الدين ولا الدنيا. التنسيق والتعاون مستمر مع وزارة الأوقاف، يمكن ده مش أول مسجد نفتحه، احنا فتحنا قبل كده مساجد كتيرة. يعني تحية لوزارة الأوقاف على دعمها لمحافظة مطروح. وبهدف التعرف على مشروعات مصر التنموية القومية الكبرى، جولة للوفد السوداني بمدينة العالمين الجديدة برفقة وزير الأوقاف ومحافظ مطروح، لتكون الإشادة بما يتحقق على أرض مصر من مشروعات بناء وتنمية. ما وقفنا عليه في مدينة العالمين بعد افتتاح المسجد في سيدي عبد الرحمن، يمكننا أن نقول أن مصر اهتمت بتاريخها العظيم طوال الحقبة الزمنية السالفة قبل 7000 سنة قبل الميلاد، وأفتكر أن هي من هذا التاريخ وهذا الموروث العظيم بنت حاضرها وستبني مستقبلها. نعم، تبني مستقبلها باعتبار أن هذه المدينة، مدينة العالمين الجديدة، هي نظرة للمستقبل وللمواكبة لمتطلبات العصر والمرحلة. والعالمين دي يعني كانت مهمشة متروكة، زي ما كنا زمان مسمينا الحط المكان المقطوع، ما فيش أي خدمات. النهاردة يعني الحمد لله اللي بيحصل ده ما كانش حد يتخيله أصلا. الشغل اللي حصل في مدينة العالمين الجديدة ده حلم، ما كانش نعرف يعني ده حلم صحيح يعني مصر كلها. مشروعات قومية تتم بأيدي مصرية وروح وطنية تدعو إلى الفخار بما تم ويتم في عهد سيادة الرئيس السيسي لتصبح نهضة حقيقية وشاملة في مختلف المجالات. من مدينة العالمين، وليد هيكل، التلفزيون المصري.